السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن حقائق الهجرة بالنسبة للعازب وكذلك بالنسبة للذين هم متزوجون، ونؤكد على المهاجرون الجدد بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سنتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لحقائق الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية تختلف في الوضع الاجتماعي. هناك مهاجر عازب، وهناك المهاجر الذي هو متزوج هو والزوجة فقط، وهناك من هو متزوج معه الأبناء أو الأطفال. إذن نؤكد الفرق هو شاسع ما بين الفئات الثلاث. بالنسبة للعازب وضعه يختلف عن المتزوج الذي هو وزوجته فقط، والمتزوج الذي لديه أبناء أو أطفال وضعه يختلف عن الذي لديه الزوجة فقط. هذا للتأكيد. وضروري أن نضع في الحسبان بأنه في حالة مثلا أراد المهاجر العازب أن يكتري مع أشخاص آخرين، مثلا شخصين أو ثلاثة أشخاص، يعني شقة أو بيت مثلا، فممكن له ذلك، عكس الذين هم متزوجون. أكيد المتزوج لا يقبل أنه يكتري مع شخص آخر، يعني بيت أو مثلا شقة، هذا للتأكيد. ونؤكد كذلك بالنسبة لمصاريف المعيشة التي تخص كل هذه الفئات. أكيد العازب سنجد بأنه مصاريف وتكاليف المعيشة التي تخصه بأمريكا هي أقل من المهاجر الذي هو متزوج مثلا وزوجته فقط. وكذلك بالنسبة للمهاجر الذي هو لديه أبناء، فلازم أن نضع في الحسبان مصاريف وتكاليف المعيشة هي أكثر من الذي هو متزوج وزوجته فقط. هذا للتأكيد، لأنه كلما زادت الأفراد كلما زادت تكاليف ومصاريف المعيشة بالولايات المتحدة الأمريكية. أنا أنصح الذي هو متزوج مثلا ولا زال أبناؤه خارج الولايات المتحدة والزوجة كذلك هي خارج الولايات المتحدة، ننصح أن يقوم بلم شملهم إلى أمريكا، لأنه أكيد هناك فرص قد تتاح للأولاد أو الأبناء، وهذا يسير لصالح المهاجر الجديد الذي ممكن هو متخوف من أنه الزوجة والأبناء معه بأمريكا. فهنا ننصح في حالة أنك وحيد والزوجة هي خارج الولايات المتحدة وأبناؤك كذلك هم خارج الولايات المتحدة، فالفرصة مواتية لكي تقوم بلم شملهم. هذا أكيد سيسير لصالحكم، وأكيد الأبناء قد تتاح لهم فرص متعددة، منها ممكن يعني إتمام الدراسة في الجامعات الأمريكية، ممكن أنهم يحصلوا على شهادات عليا بالولايات المتحدة، كذلك أشياء وأشياء ومميزات ممكن أن تستغلوا فرصتها، لأنه الوقت أكيد هو محسوب عليك أنت كمهاجر متزوج. فإن مثلا عشت لوحدك بأمريكا والزوجة خارج الولايات المتحدة، ومثلا لديك أبناء خارج أمريكا، فننصح لكي تقوم يعني بلم شملهم. هذا من الأفضل ومن المستحسن، لأنه قد تتاح فرص لكم وللأسرة، وكذلك قد تحقق أشياء مهمة تنتفع بها أنت كمهاجر وتنتفع بها الأسرة. هذا للنصيحة وللتأكيد، وهذا كرسالة للمهاجرين الجدد الذين ممكن لديهم رؤية عن
أن المتزوجين ممكن أنهم لن يحققوا يعني المبتغى والمراد بأمريكا. نؤكد سواء كنت متزوج أنت والزوجة فقط، ومثلا أنت والزوجة ولديك أبناء، فالكل مشمول بالحصول على المبتغى والمراد وتحقيق الأهداف بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن أكدنا بأنه ممكن لكم أن تشتغلوا على الإجراءات الاستباقية التي قد تحقق لكم المراد بأمريكا، وهذا للتأكيد للذين هم متزوجون. نؤكد رغم أن هناك تحديات قد يجدها المهاجر المتزوج في الوهلة الأولى، ولكن هذه التحديات ستمر مرور السحاب في الوهلة الأولى، وإن شاء الله عندما ستستقر أنت والزوجة أو أنت والزوجة مثلا ومعكم أطفال، أكيد مع الوقت ستجد بأن مسار الهجرة بالنسبة لكم هو في صالحكم، رغم أن أكيد المعيشة هي باهظة الثمن في بعض الولايات الأمريكية، متوسطة العيش في بعض الولايات، وهناك ولايات أرخص. ونؤكد بالنسبة للمهاجرين الجدد الذين هم متزوجون قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، عليكم البحث الدقيق عن الولاية المناسبة لكم على حسب وضعكم الاجتماعي. هل أنت متزوج، معك أطفال أو ليس معك أبناء أو أطفال؟ كذلك نقطة مهمة، نختار الولاية التي ممكن أننا قد نعيش فيها ونقدر على التكاليف والمصاريف بها. هذا للتأكيد. أكيد هناك استئجار سكن، هناك معيشة تتعلق بالأكل والشرب إلى غير ذلك، واللائحة طويلة المتعلقة بمستلزمات العيش اليومية لازم أن نضرب لها 1000 حساب وحساب قبل الهجرة إلى ولاية باسمها بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا كرسالة وكنصيحة للذين هم متزوجين، سواء أنت والزوجة أو أنت والزوجة والأبناء. هذا للتأكيد. أما بالنسبة للعازب، أكيد كما سبق الذكر ممكن له أن يهاجر إلى أي ولاية شاء، لأن المهاجر مصاريف وتكاليف المعيشة التي تخصه هي أرخص مقارنة بالذين هم متزوجين. هذا للتأكيد. بالنسبة للعازب كما سبق الذكر ممكن أنه يكتري يعني سكن مع أشخاص 3 أو 4 أفراد، ليس هناك من مشكل، لأن المبلغ الذي سنكتري به شقة أو بيت قد يقسم على هذا المهاجر العازب والأفراد الآخرين، نحسبهم كلهم عزاب. هذا للتأكيد. لهذا مصاريف وتكاليف المعيشة بالنسبة للعازب هي تختلف عن المهاجر الذي هو متزوجين على كل الأصعدة. ونقطة كذلك مهمة بالنسبة للمهاجرين الذين هم غير متزوجين، في حالة لم تختاروا الولاية المناسبة لكم قبل الهجرة إلى أمريكا، فاعلموا إن اخترتم ولاية بدون التدقيق على مستوى العيش بها من حيث تكاليف ومصاريف المعيشة على العموم، أكيد ستنصدموا بالواقع بالولاية التي اخترتموها قبل الهجرة إلى أمريكا. لأنه المهاجر الذي هو متزوج، سواء هو والزوجة فقط أو لديه أبناء، في حالة لم يختر الولاية المناسبة له اقتصاديا، أكيد سيفرض عليه أن يغير الولاية التي اختارها في أول وهلة. هذا أكيد وليس بالمستبعد، لأنه بعض المهاجرين وقعوا في المحظور، ونؤكد على الذين هم متزوجين والذين لديهم أبناء، لأنه الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى أكيد ممكن لكم ذلك، ولكن هذا سيكلفكم الكثير والكثير من الإجراءات التي لازم الاشتغال عليها إذا أردتم الانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى.
فسوف تضطر لتغيير السكن من جديد، وكذلك هناك مصاريف تتعلق بالانتقال من ولاية إلى ولاية أخرى. نفرض مثلا أنت اخترت ولاية كاليفورنيا في الوهلة الأولى، وجدت بأن مصاريف وتكاليف المعيشة بولاية كاليفورنيا باهظة الثمن. تكاليف مستلزمات العيش اليومية من أكل وشرب بولاية كاليفورنيا أكيد باهظة الثمن، أسعار استئجار السكن باهظة الثمن. ستضطر أنك تقوم بالانتقال إلى ولاية أخرى. فرضا أنك اخترت الانتقال إلى ولاية ميشيغان، بحكم ولاية ميشيغان المعيشة بها أرخص مقارنة بولاية كاليفورنيا من حيث السكن ومستلزمات العيش اليومية من أكل وشرب إلى غير ذلك. هذا للتأكيد. فالسفر والانتقال من ولاية كاليفورنيا إلى ولاية ميشيغان أكيد هناك مسافة ورحلة طويلة إلى الولاية، ونفرض معك أطفال أو أبناء، هذا سوف يكلفكم الكثير والكثير في الرحلة إلى غير ذلك من الإجراءات التي لازم الاشتغال عليها من استئجار سكن وإلى غير ذلك. إذا أنتم في غنى عن هذه الأشياء. إذا من الأفضل ومن المستحسن قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة كنصيحة للذين هم متزوجين، لازم أن تختاروا الولاية المناسبة لكم للعيش بها للوهلة الأولى، ومن بعد عندما سوف تسووا وضعكم والأمور ممكن أنها تتحسن مستقبلا، فالاختيار يظل لكم. ممكن أنك تعيش من بعد بولاية كاليفورنيا أو ولاية فلوريدا أو ولاية نيويورك، هذا يظل لكم، لأنه الولايات 50 بالولايات المتحدة تختلف ولاية عن ولاية أخرى اقتصاديا. كل ولاية سنجد وضع الاقتصاد بها يختلف عن ولاية أخرى من حيث تكاليف المعيشة على العموم، سواء السكن والأكل والشرب إلى غير ذلك، وهذا للتأكيد. أما بالنسبة للعازب ممكن أنه يتغلب على هذه الأشياء، ممكن يختار الولاية التي شاء في الوهلة الأولى، سواء هاجر إلى نيويورك في الوهلة الأولى أو ولاية كاليفورنيا أو فلوريدا، ليس هناك من مشكل. المشكل للذين هم متزوجين، فضروري ومؤكد أن تختاروا الولاية المناسبة لكم قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة للمهاجر العازب ممكن له أن ينتقل من ولاية إلى ولاية أخرى، ليس هناك من مشكل، لأنه لوحده ليس كالأفراد. هذا للتأكيد. ونقطة كذلك مهمة، ضروري أن نشتغل على الظروف التي نحن نعيشها بأمريكا، سواء كنا منفردين أو متزوجين، أنا مثلا والزوجة فقط، أو أننا لدينا أطفال وأبناء، لأن الوقت يصب عليكم جميعا، سواء كنت عازبا أو متزوجا، لديك أطفال أو ليس لديك أطفال. لازم استغلال الفرص لتحقيق المبتغى والمراد بالولايات المتحدة. لازم التخطيط، النقاط على الحروف قبل الهجرة إلى أمريكا، ننظر إلى وضعنا الاجتماعي إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي لازم الاشتغال عليها بضوابط قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد تحديات المعيشة بالولايات المتحدة أكيد هي موجودة ومتوفرة، فقط لازم أننا نستغل الفرص المواتية للتغلب عليها، وممكن التغلب عليها مثلكم مثل المهاجرين القدماء الذين حققوا المبتغى والمراد منذ فترة، ولكن أنتم كذلك ممكن لكم تحقيق المبتغى والمراد إذا أردتم أنتم ذلك. كيفما كان وضعكم الاجتماعي، متزوجون أو غير متزوجون، وإن شاء الله نضمن للمهاجرين الجدد على حسب الظروف التي تخصهم أن يحققوا المبتغى والمراد وتحقيق الحلم الأمريكي، لأنه فرص العمل هي متوفرة. للخلاصة بالنسبة لتحقيق الأهداف بأمريكا،
هي تشمل الكل بدون استثناء، سواء كنت عازبا أو متزوجا، لديك أبناء أو ليس لديك أبناء. فقط الاشتغال على الإجراءات الاستباقية التي وضحناها لكم قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن رسالة ونصيحة للمهاجرين الجدد إلى الولايات المتحدة الأمريكية: اشتغلوا على كل النقاط التي أشرنا لها في البرنامج، وإن شاء الله نضمن لكم أن تحققوا المبتغى والمراد، لأنه كل شيء هو متوفر. يخدم المهاجر، فقط على المهاجر أن نجده أكيد لديه الرغبة في الشيء، وممكن إن شاء الله أن يحقق مستقبله وأهدافه التي أكيد يحلم بها يعني منذ فترات طويلة، وهذا ليس مستحيلا، لأنه الولايات المتحدة الأمريكية هي بلد الفرص. أكيد تحقيق الأهداف بأمريكا على حسب الوضع الاجتماعي الذي يتعلق بالمهاجرين، أكيد عائد للمهاجرين أنفسهم بأمريكا، لأن الولايات المتحدة الأمريكية تريد المهاجرين الناجحين، ليس المهاجرين الفاشلين، وهذا للتأكيد. وهناك برامج عبر القناة وضحنا أكيد نقاط مهمة عن كيفية الاشتغال على المستقبل وتحقيق الحلم الأمريكي. هذا كله عبر القناة، ممكن العودة له، وإن شاء الله سوف تستفيدوا أكثر وأكثر. متمنيا للجميع التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.